मोहम्मदी सिटी सेंटर फतेहगढ़ एजेंसी रोड वेलपुरा सियालकोट। राब्ता मोहम्मद अली 030061337113, मोहम्मद उस्मान 030061711415। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم. ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله، حياك الله، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد فزد، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك جميل ما شاء الله. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير ما شاء الله اللهم اشرح صدرك جدا. اليوم انت ممتاز ما شاء الله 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 جدا جدا. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير بيدك الخير
الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. الله يحفظك دائما ابدا. وترزق من تشاء بغير حساب بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. شكرا يا رب يا رب. وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب لا إله إلا الله. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. لا لا مش عايز صبري هنا. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد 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 ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ جدا جدا ما شاء الله. اكرم هات الجائزة دي هات الجائزة. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ اقرأ. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد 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 ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ الله يحفظك دائما بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا صدق الله العظيم.